بس انت مقابل الدخانه وهاي ما تتعب. ذيك الاخيرة نارها ياها يا بطيخ، على الاقل هاي نار ابو عبد الله. الله خلك فيها ما عليه شيء. شنو هاي؟ والله شنو هاي؟ كل احنا ندخل. هاي منين جتك هاي؟ منين جتك هاي الروح الحسينية؟ منين جتك؟ منين جتني؟ حب الحسين فطره. اسانا مباو عليك حافظ وتركض. إيه؟ ليش ليش؟ مو عشق. هاي النار عمي سهلة، النار احنا نوصل يمها نخدر شاي للزاير، بس الخيمة شلون خلصت منها؟ الله يا زينب، شمطك يا حسين انت اليوم. بالعباس اخو زينب، ابا عبد الله انطاني انطيه دخيلك رب. طاقة يعني طاقة، الله كفيلك، عندي شغل بالبيت يمكن مكون ما اقدر اكمله. هنا تقدر كل شيء تسوي؟ يومين ما عيني ما مغمضه، ما اتغمض العين واشوف النعمة. يجي يوم تتعب تحب الخدمة؟ اي. شو وقت؟ منا لما جهالي يجيبون بعربانه لو تابوت. الله الله. بس مال هلا بالزوار، قواهم الله زوار، حياهم الله، شربوا شاي، يمكن هاي تروح. الله. اي بعد ما تقدر. ممنون منك، ممنون منك. انا البوسه على هاي الروح. الله يستر. حسينيه، الله يوفقك ان شاء الله.